يلا. Get low when the whistle go. بويا، باكر عندك مدرسة ولازم تقرا عدل، مو تفشلنا بذيك السنة، فهمت ولا لا؟ خوش؟ اهو هم جت المدرسة، هم جت. متونست اليوم؟ ها؟ المدرسة ما تونست، مو حلوة المدرسة. اوقف، هذا ما ادري خابرني. مرحبا استاذ. استاذ، انا ابو ابراهيم استاذ. ها؟ ابراهيم كاسر يد ابن المعلمة؟ ليش؟ هسه استاذ حاكي لك، هسه هسه كد لك، هسه استاذ هسه. ابراهيم، ليش كسر يد ابن المعلمة؟ ابوي، انا بهلك هو امي قومت اول واحد بالصف وانا بالحله سلكت سلك. ها، والسرقه مو سرقه؟ لا، قليتي تحشي علي، مو بسيطه. والدك. الو، ها استاذ، ها استاذ مدير. هي انا ابراهيم، مو الساعه لقيت عليه. ايه، انا ابو شنو؟ ها، كسر الجامعة المدرسة وحاركها. إيه استاذ، هسه هسه قلت لك شلون يحرق المدرسة؟ هسه اليوم اصمت اصمت لك. ابراهيم، ليش حرق المدرسة وكسر الجامعة؟ ها، اليوم ابراهيم، دور عليه دور. ايش صار ابوي؟ انت علي ما طالع، انت والله غبي، والله غبي. انت علي ما طالع، انت علي من عليك شنو؟ لا، كل شيء ما. اليوم انت راح تصعد السكر انت اليوم. هو بيش اليوم. لا لا لا، ولك انت علي ما طالع، ولك انت مو مال مدرسة، انت مو مال مدرسة، انت ما اخليك تبيع تبيع. لا، ما اريد ابيع. ها، شو تريد؟ اريد اشتري. لا اله الا الله، اليوم انت ما تخليني عايش. اخ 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 قلبي اخ. هيه، خلنا اكنك احسن لي.